شنو علاش اللغة؟ يحلمها؟ جاي في راس ولا شكون اخوه تاني يتصور مع مرته. إيه، مروان. وش المشكل؟ ياسر، تصور مع مرته. اسمعني، مروان. اللغة يا انت يا فاهمها مروان. ولا فاهمها؟ لا، لا، مش فاهمها. لا، لا، مش فاهمها. اللغة دي ما نحبش نسمعها. خلينا نحكي معاك، اسمعني. أنا نحكي عن المشهد هي, اللي ريته. هي ممثله، هي مرته ممثله. عادي، في العالم الكل ممثلين يتصوروا معاهم. يتصور معاه؟ إيه. بالله؟ شنو بالله؟ كيف تبداو الحكايات لا، نسألك هكا؟ حاجة مروان، عجبك إيه. اللغة اللي يحكي بها سنفرة مع كل انا ما يهمنيش في احترامي ليه؟ المشكله، انا ما يهمنيش في المشكله. لا لا، نحكي على شنو يهمك joueur انت؟ نحكي على joueur كي نسمع بيه في الشارع 10 نتاع الليل في طقس شتاء، وغدو عندك ماتش مروان، important. كنت تروح المغرب مالك انت؟ 10؟ شنو؟ كنت تروح المغرب انا ما كنتش معناها؟ نروح المغرب وما كنتش اسمع. لا، اسمع. 10 نتاع الليل، تحبوا- 10 نتاع الليل مخر يا اخي. تحبونا نقولوا مثلا، باحتراماتي للبلايلي، نحب نقولوا مثلا البلايلي ال carrière اللي عملوا والمشاكل اللي عملهم في فرنسا ماهوش جديد علينا، معناتها ماهوش discipliné. قلت لك هات بعد مشكلة واحدة المشاكل عملها اللي البلايلي صارت. في فرنسا. هاتينا عملها. مشكلة واحدة. شكون اللي فاست الدار اللي في بريست ولا في اجاكسيو؟ كان جا لاعب من l'Étoile تقول نفس الكلام؟ انا لاعب من l'Étoile ولا مش من l'Étoile، اي ملاعب. جاوبني على سؤال. اي bien sûr، tant que جاي ما اليوم نتصورش انت أنا. جاي في مهمة باش تعاون فريقك تلعب على Champions League، غدوه عندك match important اللي هو ماتش تاع première place، اللي هو ماتش مفيد. اليوم تخلص كيما حكيت لك، تخلص بالعملة الصعبه. اليوم جاي باش تخدم على روحك انت في الوقت هذاك، غدوه عندك ماتش. اش تعملوا زوز، l'axial والبليلي توغاي، اش تعملوا في 10 نتاع الليل في jardin كارتاج؟ مهما كان ما تحكيليش. انت كيفاش عرفت اللي هو 10 الوقت؟ شو؟ عرفت الوقت 10؟ ايه، كيفاش عرفت الوقت اللي هو 10؟ يا ودي ما تخرجش من دارك ناقص 100، وين يا ماشي؟ ودي علاش ما يخرجش يا اخي؟ من وين لاعب ماشي؟ انسان، شو ما يخرجش؟ يخرج يقضي، يخرج يعمل اي حاجه. جمعية ما خرجش كبيرة. من ال stage يا مروان، عايش خويا، راكم لاعبي. لا. انا نلوم مروان اليوم، نلوم البليلي وتوغاي لو اليوم جاو في stage مغلق، تربص مغلق في اوتيل ولا في اي بلاصة وخرج يا وعمل أحمد، المشكل وقت اسمعني. نلومه. اسمع اسمع، لا نتهم توغاي ولا البليلي ولا صنفراء، ديما نقعد نميل شوية ديما لولد بلادي. ايش كلمك مع مروان، مرته. المنطقة ذي غلط. باهي، أبصر انصر لي. اخاك ظالما او باهي، مظلوما. برك يا راهو أستاذ. ما يستقيمش باهي، برشا. انا اليوم باش نحكي، مهما كان تلعب في جمعية كبيرة فما صوره نتاع جمعيه. انت اليوم كما قلت لك ما نعرفش وين خرج، ماشي دبوزه 100 savoir وين كان الطفل 10 نتاع الليل وغدوه عندك ماتش. هذا ما يهمنيش، مهما كان زوز معروفين. النجم اسمع، سنفرا يظهر لك يرى البليل وتوغاي، مهما تكون المشاكل نتاع مرته ما تتفضش بالطريقة هذيك بحاكم وبرشا حاجات اخرين، واحنا ما نعرفوش، مانيش حاضرين في الحكاية هذيك. انا عطيتك ما نبداوش ال version. نخبيو، ما سنفرا نخبيوش. جاب ولاد حومته معاه ما باش يدافعوا عليه. ما نخبيوش، فما فريق تحترمه اسمه التراجي، اليوم جاي يعطي فيك في مبلغ كبير باش تعاونهم. مهما كان اليوم انت في الوقت هذاك وغدوه عندك ماتش، نتسائل انا كان تحبوا تخبيوا اليوم ما عندوش ماتش. وهذه الاعلام نخبيو شنو يا مروان؟ إيه، غدوه عنده، غدوة مش اليوم. عندهم. يا دي ما تغرش خاطر راه مش مشاكل يا خويا، صارت accident خويا. باهي، خلينا نسمع ذاك. صارت حكايه. خلينا نسمع ذاك. انا خويا من رايي انا كيما نقول جمهور.